السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من الدورة ديالنا ولا البروجي ديالنا اللي هو الرياكت سوشيال نيتورك. في الجزء السابق كنا سالينا مع الفرونت اند، وفي هذا الجزء هذا غادي ندخلو سالينا مع الباك اند، وفي هذا الجزء هذا غادي ندخلو في الفرونت اند. فراه سبق ودرت في الجزء السابق بأنه خصك تزيد دير الدوسي اللي هو كلاينت وهذا الدوسي اللي هو كلاينت فيه انستالي لابليكاسيون ديالك. فانا حيدت لي فيشي اللي ما غاديش نحتاجهم، حيدهم app.css و index.css داك السيرفيس وركر والapp.test، فما غادي نخلي غير app.js و index.js. وهنايا في الاندكس فحيد داك الامبورت للاندكس.css حيت ما غنحتاجوش، واللوغو وداكشي. وفي الapp.js نفس الشيء، خلي غير هادشي. وهنايا زدت app صافي وديمارينا السيرفر. هي عندنا هنايا اب. كاين واحد الحاجه اخرى اللي هي الانستالاسيون ديال لي باكاج اللي غادي نخدمو بهم، فانا انستاليتهم حيت كياخذ لي الوقت باش ما نخليك كتعين. انا ديجا انستاليتهم، نتايا غادي تانستاليهم. دير بوز، المهم انستاليهم. غادي تجي للكلاينت ماشي الباك اند. في الكلاينت فين انستالينا الرياكت ابليكيشن ديالنا في السيرفر، وغادي دير npm install وغتانستالي اكسيوس ورياكت ريداكس حيت غادي نخدمو بريداكس، ورياكت روتر دوم وريداكس لوجر وريداكس تانك. هادو هما اللي غادي تانستالي. غادي دير هكذا، غدير npm install اكسيوس وانت ماشي رياكت روتر دوم وانت ماشي كتزيد هنايا ريداكس لوجر رياكت ريداكس وريداكس تانك. سيوا دير اونطري صافي. غادي تانستالو. ملي تانستالو غادي صافي غادي ترجع دير بوز ورجع كمل الفيديو حيت هادو هما باش غادي نخدمو. المهم اول حاجه غادي نديروها، غادي نزيدو واحد الدوسي سميوه بيج، غادي يكونوا فيه لي باج ديالنا. هاد لي باج هادو غادي تكون عندنا لاباج الاولى اللي غنزيدو دابا هي هوم. فيها غادي يكون عندنا كاع يعني غيكون عندنا فزيده في الاس ار سي. هنايا في الاس ار سي زيد بيجز هكذا بيجز، وداخل البيجز غادي تزيد الهوم بوان جي اس كومبوننت هوم بوان جي اس. هاد الكومبوننت غادي يكون هو لاباج الرئيسيه ديالنا. غادي نزيدو فيه الكونتوني اللي غادي يكون فيه. فانا عندي واحد الاكستنسيون كندير غير ار اف سي كيعطيني شتو دابا بحال اللي معطل، فما عطانا والو. غادي نضطرو نديروها مانيوال وصافي. امبورت رياكت فروم رياكت، وغادي نهبطو لهنا. غادي نديرو فانكشن هوم غادي نفتح وغادي نديرو ريتيرن. ودابا غادي نريتورنيو غير واحد ديف فيها هوم وصافي. عاد غادي نشوفو من بعد شنو غادي نزيدو. نديرو ديف بوان كونتينر، فغادي نخدمو بوتستراب من بعد غنزيدو بوتستراب. غنديرو هنايا غير هوم، وغادي نجي لهنا وغادي ندير اكسبورت ديفولتس هاو. فدابا زدنا الكومبوننتس ديالنا الرئيسي. بالنسبه لي ستيل نسيت ما هضرتش على الستيل، فغادي نخدمو ببوتستراب. اول حاجه غادي ديرها غادي تجي لهنا كات ستارتد. هنا كات ستارتد غادي تهز لا سبق لك دابا الا كنتي كتبع معايا ديما راه عارف بلا ما نقولك شنو غادي دير. فعارف بان غادي تكوبي الفيشي بوان سيس وغادي تزيدو في الاندكس بوان html. فهنايا غادي تجي لهنايا نعاود زيد اللينك css، وغادي نزيدو حتى الجافا الفيشي جافا سكريبت. فانا نحتاجهم دابا راهم في الفيرسيون 4.5، راه مازال كيعتمدو على الجيكويري. فإلا ربما فاش يتحط هاد البروجي هذا تكون خرجت الفيرسيون 5
اللي هي تكون اخر فيرسون، فما غاديش يبقى جيكويري. المهم كوبي غير لي فيشي اللي غادي تلقاهم هنا الجافا سكريبت وديرهم، غادي يخدم لك بنفس جميع الاحوال، غادي تخدم من نفس النتيجه، حيت ما كاينش شي تغييرات اللي هي كبيره اللي داروا، ففقط التغييرات اللي داروا هي تغييرات بسيطه. غادي نحتاجو ايضا الفونت اوسم، فغادي نخدمو بفونت اوسم. نجي لهنا وكوبي هاد اللينك في هاد السيت اللي هو CDN فونت اوسم، فكوبي هاد لا ليني هادي وحتى هي غادي نزيدوها هنايا في الهيدر ديالنا. دابا ملي زدنا الفونت اوسم وبوتستراب اللي غادي نحتاجو، فغادي زدنا بعد هاد الهوم غادي نريكوبيريو الهوم في الاب، حيت غيكون عندنا في الاب هو اللي غيكون الكومبوننت الرئيسي. غنريكوبيريو الهوم فروم هوم، وهنايا غادي نخدمو بالهوم. هنايا في بلاصة ما نديرو هاد هادي غادي نديرو الهوم، نديرو الهوم كومبوننتس اللي هو هوم، وغادي نونجستري. فهنايا بلا ما نديرو نحتاجو نديرو هاد الكلاس، وبلاش كاع من هاد الديف حيت ما غاديش نحتاجوها بلاش. فإلا مشينا دابا لاباج ديالنا اللي هي لاباج داكوي، فدابا هاد بوتستراب وهذا ما غاديش نحتاجوهم. قال كان نوت ريسولف حيت عندي في بيجز، فانا ريكوبيريتو غير من خصني نقول بيجز سلاش هوم، حيت عندي في الدوسيي اللي هو بيجز هذا. فدابا الى اكتواليزينا غادي نلقاو عندنا الهوم، مازال غير هو دابا كيعاود كيتعطل كومبيلين، كياخد الوقت. اصلا دابا الايامات الحراره في البيسي عندي كيسخن بزاف بالفرافر، وراني داير له 2 ديال الفرفارات زايدهم وهكذاك وكيسخن. حيت الايامات ما كاين غير 42 43 كتشير، هاد النهار واقيلا راه شي 43. فانت كيف كتشوف هي هوم ومعاه كلشي مسدود، فالزمت حيت كنسد على حسب الصداع ديال الدراري الصغار على برا كيسدو هنا، فهاداك الشي علاش كنسد. وملي كنسد كترتفع الحراره لا ديالي ولا ديال البيسي، حتى انا كنصهد. المهم غادي نزيدو واحد الكومبوننت واحد اخر، غنزيدو بعدا واحد الدوسي هنا، نزيدو دوسي نسميوه كومبوننتس. هداك الشي علاش البيسي كيتقال. غادي نسميو كومبوننت نسميوه navbar.js. فهنا غادي تكون عندنا المنيو ديالنا اللي غادي نحتاجو. إلا درنا rfc، فهذا واحد الاكستنسيون راه كاين في سكودا. جي لهنا الاكستنشنز قلب عليه رياكت سنيبيتس وغادي تلقاه انستاليه، هو اللي كيعطيك هاد rfc. كتخرج هكذا الكومبوننت بلا ما تحتاج تكتبو. فغادي نرجعو لداك بوتستراب وغنقلبو على في الكومبوننت هنايا. غادي نقلبو على النافار، فين كاين النافار، ويريز النافار، ها هي النافار. غادي نكوبيو هاد النافار هادي، كوبيو هادي، غادي نجيبوها ونزيدوها عندنا هنايا. فأول حاجة هاد الفورم ما غاديش نحتاجوها، ما عندنا ما نديرو بها. تاني حاجة هاد اللينك التالي ما غاديش نحتاجوه. هنايا هنا غادي نسميوه الرياكت سوشيال. غادي نريكوبيريو اللينك من الرياكت روتردوم. غنريكوبيريو اللينك فروم رياكت روتردوم اللينك باش نزيدو لي ليان ديالنا. فهنا بلاصة هاد الأ هادي غادي نديرو لينك اللي غادي يدينا للسلاش. فمن بعد غادي نزيدو لي روت ديالنا. فالجزء الجاي دابا نزيدو لي روت. دابا غير بغيت نزيد بعدا الباج باش تبان عندنا بعدا لاباج والمنيو، عاد نزيدو لي روت ديالنا. هذا حتى هو غادي يكون لينك، نزيدو لينك. هنايا تكون عندو اللينك كتكون عندو تو، حتى هو غادي يدينا لسلاش اللي هي الهوم بيج. غنشوف واش تبدلت هاديك. صافي لينك. وهنايا غادي تكون عندنا
حتى هي لينك واحد اخر غادي يدينا اليوزرز. فاون فوا غادي تكونيكتا اليوزر فخصو يقلب على ليوتيليزاتور اللي باغي يسويفيهم اللي يتبعهم باش يشوف يعني لي تويت ديالهم. نقدروا نسميوها يوزرز ولا سميها اللي بغيتي. انا غير سميتها يوزرز. هنايا اكوي سميها اللي بغيتي. هنايا غادي نديرو كونط حيت هنا غيكون عندنا اللوجين واللوج اوت. بالنسبه لهذا غادي نخليوه هو كونط. هنايا غيكون عندنا انسكريبسيون. هنايا كونيكسيون. وهنايا غتكون عندنا ديكونيكسيون. فهادشي باين يحتاجش باش نشرحوه راه باين الشغل. من بعد غادي نشوف نبدل هادي ندير في بلاصتها اللينك. وهنايا تو اسيدي غادي تكون تو الريجستر. وهنايا لتحت حتى هي نفس الشي غنديرو لوجين ولكن غادي نسميوها يعني هنايا تو. وهنايا لينك. هنايا حتى هو نفس الشي لينك. وغادي يدينا للساين اوت سلاش ساين اوت. ساين اوت يعني فين غادي ديكونيكتا ليوتيليزاتور. هذا مكان خا هو كنظن ما غاديش يدينا حتى شي بلاصه حيت هذا نخليوه هكذا. غادي يدينا غير غادي نيكزيكوتيو غير الفونكسيون اللي هي ساين اوت حتى جوج يدينا شي ليان واحد اخر. هنايا غادي نسدو اللينك. فدابا الامور هنايا مازال غادي نرجعو لهاد المنيو حيت مازال ما درنا فيها والو. يلا عاد ريكوبيريناها. وهنايا غادي هنا في الاب.js غادي نريكوبيريو لي روت ديالنا. غنقول امبورت. غادي نريكوبيري اول حاجه اللي هي البراوزر روتر. هنا غنريكوبيريو الراوتس ونريكوبيريو السويتش from react router dom. من بعد سيدي غادي نجيو لهنا. هاد الهوم هذا ما غاديش يبقى هنايا. دابا هذا كيدرنا غير باش تستينا بان باش نافيشينا الهوم. اما دابا غادي نزيدو لي روت حيت خص اون فوا ندخل انا للروت اللي هو حيت هنا في الاب.js هنا فين غيكونوا لي روت عندي. فهنايا هاد ريتورن غادي نخليوها غادي نفتحو نسدو. عندي الهوم ديجا راه حنا ريكوبيرينا. دابا عندنا غير الهوم. غادي نخدمو بالبراوزر روتر. فغادي نقول براوزر روتر نفتح هنا ونسد. ونفس الشي هنايا عندي سويتش. ومن بعد سيدي من السويتش غادي نزيدو شفت دابا ما عندي واحد ليكستونسيون كيبقى يسبريمي داك كيسبريمي حتى الاخر. غادي نزيدو هنايا الروت الاول ديالنا اللي كاين لحد الان. فعندنا الباث فين غيدينا سلاش غنديرو اكزاكت. وغنقولو الكومبوننت اللي هو هذا كيساوي لنا كومبوننت اللي هو هذا كيساوي لنا لهذا. هنايا بلا ما نحتاجو نسدو هذا. شتي دابا داك ليكستونسيون شنو كيدير لنا؟ شي ماشي معقول. لا عاود رجع عاوتاني حيدها. غادي نديرو هنايا الروت. فدابا هما لي روت ديالي. هذا يلا الروت الاول اللي زدنا. مازال غنزيدو لي روت الاخرين من بعد. دابا الروت الاول اون فوا ندخلو غيدينا للهوم. خصنا نزيدو حتى النافبار. فغنريكوبيري النافبار حتى هي غنزيدها هنايا وغنقول نافبار. فكنعاينو غير ريكوبيريها ساعة ما ريكوبيريهاش نافبار. فبغينا نريكوبيريوها اوتوماتيكيا ماشي مشكل. غادي نريكوبيريوها مانيوال. فغادي نجي لهنا عندي النافبار ديالي هادي غنهزها ونزيدها هنايا.
هنايا عندي ماشي في component ماشي في pages وإنما في components/navbar. فدابا نشوفو شنو عندنا النتيجة النهائية ديال هاد الجزء هذا. قبل ما الجزء الجاي فانت كتشوف عندنا accueil صافي اون فوا كتشارجا لاباج فكيدينا لاباج اللي هي لاباج داكوي. فانت كتشوف عندي هنا عندي هنا انسكريبسيون كونيكسيون ديكونيكسيون هنايا يوزرز. فإلا كليكيت على انسكريبسيون يديني لوجين هنا انسكريبسيون. شفتو كاع ما كيدينيش هنايا شي حاجة ماشي هي هاديك فين هو داك النافبار ويريز النافبار. فعندي هنايا اللينك تو هنايا نسينا نسيت الاشرف فديرتو. الا كنتي نتا الا صحتيها راك تما الا صحتيها راك معلم حتى هنايا تو حيت راني ما شفتهاش. وهادي ديكونيكسيون غادي تبقى هي فغادي نوقف هنا. نتلاقاو في الجزء القادم فين غادي نزيدو لانسكريبسيون والكونيكسيون. غنزيدو لي باج د لانسكريبسيون والكونيكسيون وعاد من بعد غادي نشوفو كيفاش نزيدو نديرو الكونيكسيون والديكونيكسيون. غنبداو بهم هما الاولى عاد من بعد نافيشيو اليوزرز فاش يتكونيكطا لوتيليزاتور يسويفيهم ومن بعد نافيشيو لي بوست. فهذه هي المراحل اللي غادي نمشيو عليها. فغادي نوقف هنا ونشوفو في الجزء القادم.